من السنه الاولى معاك يعني كله موجود ولا لسه؟ مين؟ كله موجود دلوقتي؟ لا الكاميرا بس شغاله. انا في عندي بريزنت المفروض ان انا اشير السكرين. لا مش بريزنت، اخليك انت بريزنتر يعني؟ بس الكاميرا المصري دي بلاك ما برضه مش مهم الكاميرا يعني. والله كده لا احنا واحد من الافلام ما عندكش نعم؟ الو؟ صوت مش واضح. تمام. طيب في بس حاجه زي الاول، انا لحد علمي ان احنا المفروض النهارده هنشتغل على السي اف اس اللي هو الكود ديليفري او ال ال. فهل في حاجه ثانيه في الميتنج ده بعد النهارده؟ الو؟ تعمل تقدر ترد عليه وانا عندي خلفيه عميني. الو؟ سامعينك؟ ايوه يا ريس. فانت لحد علمي النهارده حددنا ان احنا هنتكلم عن يو اي اف، يعني في بعض الاستفسارات بنعمله يو اي اف. ده عندي حاجه ثانيه يو اي اف ولا بس البروجكت بتاعه يو اي اف بقى؟ انا مش سامع الصوت مش واضح. مش عارف عليك كويس ولا مش عارف؟ ولا انت هتعملها كويس؟ الو؟ So Sarah, you will start the training now for reference. Okay. So today, as far as I know, our objective is our filtering. Okay. So is there anything else will be desired to be discussed? قوله بالعربي. تنسيتك ايه؟ قوله تنسيتك. نعرف كده. Hello. Yes, web filtering, they need to know more about web filtering, okay? So you will start, okay? So من عندهم ولا مين ده؟ Umar, Sudan and Jeff, they have any question, they will ask. Okay. So everybody is listening me clearly, right? Yes. Yes. Okay, great. So first, just to be known, we have released the CFS, which is a content filtering service 4.0 about 3 months back. Okay, so it's a completely designed architecture for the web filtering. First of all, we go through the presentation for the CFS. It's a mini presentation about 10 slides, and after this, we will do a live demo for the content filtering service. Okay. So for the content filtering, just because I don't know that everybody is listening to me or not. So for now, anybody meeting any difficulties for seeing the presentation or can't listen to me, please just inform us. Okay? Hello? تمام. البرزنتيشن تمام. سامعينك كويس. تمام. سامعينك كويس. هل الشباب حابين يبقى البرزنتيشن بالعربي ولا انجلش؟ والله لو بالعربي يبقى خير وبركه. لا احسن زي الفل. تمام. طيب اول شباب الجزء الفكره اللي هي 4.0 دي اللي هو اصدار رابع موجود عندنا، ده كان يعني تحسين وتطور للاصدار اللي قبله. الفكره لسه قبل نجيب بقى 3 شهور. فانا هشتغل باذن الله في البرزنتيشن بتاعت سي اس 4.0 بحيث ان احنا نحط المواصفات ايه الحاجات اللي نيجي موجوده في السكرين شوت عندنا. تمام. وبعد كده باذن الله هنعمل اللايف ديمو ونشوف ايه نحاول نجيب الكلام كله زي ما اوكي. فمع
بتوع كل الفايروالز جاست ان انا اقدر اعمل بلوك للويب بيج او اعملها الاونس. اوكي؟ ال 4.0 كان في كونسبت مختلف تماما. الكونسبت المختلف ان انا بقيت بتعامل مع اليو ار زي كاني بعمل اكسس ليست. كلنا طبعا عارفين الاكسس ليست كما بتساعد. دي رقم واحد. رقم اثنين بقى في عندي different actions مش اكشن واحد بس اقدر اعمل. فدي سمرايزد البرزنتيشن في الاول. مثلا عندي حاجه اسمها بلوك بيج اوفر. البلوك بيج اوفر ممكن يكون انا بدل ما يبقى في بلوك بيج ثابته موجوده على طول، لا هيبقى في بلوك بيج يطلب من اليوزر فقط. الباص عامل زي ماركي. المقطع دي ممكن موجود مع الاي تي، ممكن يكون موجود مع مانجمنت. فكانت ان انا اعمل بوكينج بالبيج دي بس اي شخص لو خلاص برايفت مش بتاعتي اللي هو يقدر يعمل للبوكينج دي. اوكي؟ احنا يعني بنستخدم سبورت. وايد سبورت ان انا ما ابقاش عارف الكومبليت دومين بتاع الويب سايت او عايز اقفل الويب سايت بكل الدومينز اللي تحتيه، اقدر احط الوايد كارد سبورت. اوكي؟ في عندي حاجه ثانيه اسمها امبيدد يو ار ال. لو في بعض الفيرجنز في اليوزر ممكن يقدر يتغلب على الوقت او مثلا هو يروح على جوجل ترانسليت ويكتب الويب سايت. تمام؟ فاحنا بنقول الفايل كده عليها اسم الفايل هو يقدر يعمل اوفر كامينج على القصه دي. يعني حتى لو انا مثلا اقفل اليوزر ويب سايت زي فيسبوك بس اليوزر يحاول يفتحه عن طريق جوجل ترانسليت، لا هيبقى برضه بلوك. اوكي؟ في عندي حاجه ثانيه اسمها اليوتيوب ريستريكتد مود. اليوتيوب ريستريكتد مود ده اتاكد ان الكونتنت اللي جاي من اليوزر على اليوتيوب هو كونتنت صحيح ما فيهوش اي مشكله، لا بسميها كيوريتد فيديوز ما فيش فيها فايلنس او بورنوجرافيك فيديوز على طريق اليوتيوب. اوكي؟ في عندي حاجات برضه اسمها بوليسي ليفل بلوك بيج. البوليسي ليفل بلوك بيج بيزد على البوليسي وبيزد على الاكشن هيبقى فيه ديفرنت بلوك بيج تو ديفرنت يوزر. في عندي حاجه اسمها كونفيرم اونلي. الكونفيرم اونلي كل دي اكشنز مختلفه على اليو ار جنرال. الكونفيرم اونلي ان انا ممكن يكون مثلا ويب سايت، الويب سايت دي فيها كابلينج او فيها باكلينج. تمام؟ فبيبقى في كونفيرميشن بالنسبه لليوزر انه تيك كير ذيس ويب سايت وترانسفير مثلا ريستريكتد انفورميشن. So we choose that you are writing your own data in a private mode. اوكي؟ في عندي حاجه اسمها سيرش انفورسمنت. يعني مثلا لو في حد بيعمل سيرشنج على جوجل او بينج اقدر كمان اتحكم في ايه النتائج اللي هتظهر. اوكي؟ ده بالاضافه ان في نيو كاتيجوري بقت موجوده عندنا في اليو اي فلترنج اللي هي الكلايزيشن والاكستريم كاتيجوري. اوكي؟ ده باختصار اللي هي كود فلترنج 4.0. الكي بنفيتس نفس الكلام اللي احنا قلناه دلوقتي بس هي جاست الدسكشن بتاعها. ففي برضه حاجه اسمها الريفايس بوليسي. معظم السوليوشن بتاع الفلترنج بيديك الامكانيه انك تعمل بوليسي واحد. يعني حكينا ان احنا نبقى فاهم البوليسي بتاعتك ده زي انها اكسس ليست. تمام؟ فاحنا قلنا ان الاكسس ليست بتبقى البريورتي برايس، يعني البريورتي 1 بتبقى هي الهايست بريورتي وبتبقى هي نون سبسيفايد. تمام؟ بقول مثلا ان يوزر كذا او جروب كذا هتبقى بلوكد من الكاتيجوري 1 و 2 و 3. اوكي؟ كل ما انت بتعمل بالاكسس ليست تبقى البوليسي بتاعتك جينيريك اكتر. فمثلا اخر اكسس ليست لو الداتا دي مش بتميت اللي هي النور نمبر 1، تمام؟ هتروح لنور نمبر 2 يعملها سكان. مش موجوده نور نمبر 2 هيعملها سكان في نور نمبر 3 لحد ما تلاقي ماتش. عشان كده دايما بتبقى اخر اكسس ليست او اخر اكسس بوليسي بالنسبه للسي اف اس عندنا بتبقى انكلودنج كل اليوزرز اللي هي بتبقى اني اوكي. تمام؟ بالنسبه للفيتشرز ولا سي اف اس لايسنس، السي اف اس لايسنس طبعا بتيجي فور فري مع اللايسنس اللي بتيجي للفايرول. في حاجه عندنا اسمها ادفانسد سكيورتي او توتال سكيور، دي بتبقى انكلودنج السي اف اس لايسنس. فانا مش محتاج انك تشتري سي اف اس لايسنس لحالها علشان خاطر تفعلها على الفايرول. اوكي؟ كل الفيتشرز تبع السي اف اس بتيجي مع السي اف اس لايسنس اللي هي اوريدي بتبقى انكلودد في اللايسنس اللي بتيجي مع الفايرول. اوكي؟ دي المين بيج تبع السي اف اس لايسنس وهنشوف دلوقتي بطريقه اوضح على الديمو بتاعنا. اوكي؟ الو؟ معاك يا باشمهندس؟ معاك. مصر معانا؟ ايوه معاكم يا جماعه. احنا بس قفلنا الكاميرا عشان السرعه بتاعت الانترنت ضعيفه شويه. تمام. اوكي.
الو تمام. ده بالنسبه للكونتنت فلترنج سكرين طبعا واضحه للشباب كلهم صح؟ الو مش واضحه يعني جزء مش واضحه الكتابه جزء. طيب انا مشكله عندي يعني هل اشوف سبب كونكشن ولا في مشكله عندي؟ انا مش عارف مصر واضحه عندكم محمد. لا السؤال اللي موجود على الشاشه شايفين البراوزر. احنا مفيش مشكله عندنا في الرؤيه يعني الصوت تمام والرؤيه تمام. تمام. السؤال تمام. السؤال كده واضح ايضا ماشي على الدين مجرد. طيب بالنسبه انا قبل ما ادخل في الكونتنت فلتر احنا في الاخر بنعمل البوليسي للويب فلترنج على مستوى اليوزرز صح؟ فهل انتوا موجود عندكم اكتف دايركتري ولا اليوزر هيبلوك على الفايرول؟ اكتف دايركتري. لازم الاول يبقى في كونفيجرنج لليوزرز قبل ما بنعمل الكونتنت فلتر. فلما تيجي هنا عندنا اليوزرز هنا في عندنا اكتر من مود بالنسبه لليوزرز. في يا اما يبقى لوكال يوزرز موجودين على الفايرول او بيطلع طريق ال ده اللي هو الاكتف دايركتري. اوكي؟ فحتى لو انت عندك سيرفرز موجود عليه اليوزرز نفسهم هيبقى انتجريتد مع الفايرول، والفايرول هيعمل تشيكينج مع الاكتف دايركتري عشان يتاكد ان اليوزر ده موجود في انهي جروب، وبيزد على الجروب اللي موجود فيها اليوزرز دوت هيبتدي يعمل ابلاي لليو ار ال. اوكي؟ لما نيجي نعمل كونفيجريشن ان ده بنعمل حاجه اسمها انبوت للجروبز اللي موجوده على ال ده، فهتلاقي كل الجروبز اللي موجوده على ال ده هتصدر هنا في اللوكال جروبز اللي موجوده على الدارك. يعني بنعمل امبورتنج للجروبز مش بنعمل امبورتنج لليوزرز. والفايرول انتجريتد تماما مع كده، وحتى بعد كده مش هيطلب من اليوزر دي موضوعش في بروتوكول بنستخدمه اسمه سنجل ساين. السنجل ساين اللي هو اول لما اليوزر بيكتب اليوزر نيم مباشر لما بيجي بيعمل لوجن على ويندوز لما بيجي بيشتغل الماشين بتاعته خلاص الفايرول على طريق اوتوميتد بيقدر يعرف اليوزر ده موجود في انهي جروب، وبيزد على البوليسي اللي موجوده عندنا هيقدر يعمل ابلاي للبوليسي على اليوزر ده. تمام؟ فبعد ما احنا بنتكلم جروبز هنا بنيجي على السكيورتي سيرفيس وبنيجي على الكونتنت فلتر. تمام؟ فبنعمل لو احنا عايزين مثلا نعمل اول حاجه انيبل للكونتنت فلتر سيرفيس. اوكي؟ وفي حاجه عندنا اسمها هنا كاش انتريس. كاش انتريس دي لان الداتا بتاعت اليو ار ال فلترنج عباره عن ايه؟ عباره عن داتا بيس فيها مجموعه ويب سايت belonging to this category. مثلا الفيسبوك will be belonging to the social networking. مثلا اليوتيوب belonging للميديا. تمام؟ فكل الحاجات اللي بتحكيها مجموعه ويب سايت دي موجوده في كلاود عشان خاطر نتاكد ان البرفورمانس بتاع الفايرول بوك بيكن باك ديفايسز، فالفايرول بياخد كاشنج من الكلاود دي وبيقدر يحفظها. احنا نقدر نعمل لها كونفيجريشن هنا دي بتفتحها اللي هو 15360 ويب سايت will be cached on the firewall itself. اوكي؟ في عندنا برضه enable HTTPS لو حتى الويب سايت ده جاي عن طريق HTTPS اللي هو الانكريبشن بروتوكول نقدر برضه نعمل له بلوك. ازاي؟ عن طريق السيرتيفيكت، لان السيرتيفيكت بحاجه HTTPS تبقى بلين تكست، فالفايرول بيعمل تشيكينج للسيرتيفيكت وبيقدر يعمل بلوكينج للويب سايت ده. ويب سايت زي مثلا جوجل هتلاقيها HTTPS، يوتيوب HTTPS، فلو الفايرول ما عندوش الكلام ده احنا نشوفه في HTTPS كونتنت مش هيقدر يعمل بلوكينج للويب سايت ديت، انا هيبقى بالنسبه له انكريبتد ترافيك. اوكي؟ في حاله ان في مشكله في الكونكشن مع السي اف اس سيرفر ممكن يبقى عندي الاختيار ان انا اعمل بلوك لكل ويب سايت، فبلوك السي اف اس سيرفر افعل والسيرفر تايم اوت بقدر ان انا احدد له هنا. تمام؟ في عندي حاجه هنا اسمها اكسكيوت ادمنستريتور. دي اكسكيوت ادمنستريتور حتى لو الادمنستريتور بيعمل كونفيجريشن للفايرول في الحاله دي مش هيطبق عليه السي اف اس بوليسي. طب ايه الهدف منها؟ ممكن يكون الادمنستريتور محتاج يختار الويب سايت اللي بتساعده مش تبع الفايرول، فبنتاكد ان البوليسي won't be applied on this administrator. انا بعمل شرح ستيب باي ستيب لكل الفيتشرز اللي موجوده في السيستم عندنا. اوكي؟ بالنسبه للسي اف اس بوليسيز باي ديفولت هتلاقي في عندك بوليسيز اللي هي بول ابلاينج تو everything، وفي للان زون والدي ام تي زون واللان زون.
اللام دي ام سي والمالتي سورس طبعا الفرق، اللام اللي هي بالنسبه لليوزر، الدي ام سي بالنسبه للسيرفرز، والويب طبعا بالنسبه للانترنت. فلو انا عايز اعمل نيو بوليسي، بختار بسيطه معايا اهو اد نيو بوليسي، هختار الزون مثلا هختار فروم لاب الديستنيشن زون تو 1، يعني معنى كده انا هبقى من اليوزرز للانترنت عندي. السورس ادرس مش شرط ان انا اختار من اللاب تو خلاص، لا انا اختار مور اي بيز هعمل عليهم ابلاين للدي سي اف بوليسي. يعني مش معنى كده ان انا ابلاين للدي سي اف بوليسي مش هتبقى ان انا اعملها للاي بيز كلهم، لا انا ممكن اختار مجموعه اي بي مختلفه عن مجموعه اي بي ثانيه، ممكن اختار برضه مجموعه اي بي. هنا عندي مثلا في الان ممكن اعمل مثلا حاجه اسمها كرييت نيو ادرس. كرييت نيو ادرس دي لو انا عندي اكتر من سبنت ورا اللي انا عندي، فمثلا هسميها اكاونتنج ايه، والزون الاسامي دي موجوده جوه اللي انا عندي، وممكن يكون هوست واحد بس، ممكن يكون رينج اوف نتورك اوف اي بيز، وممكن يكون نتورك. لو انا مثلا اخترت نتورك او اقول كام .0 0.0 اوكي، والبرفكت بتاعتها 255 ايه؟ اكيد انا عملت السورس ادرس اللي هي الاكونتنج نتورك مثلا واخترتها. طب اليوزر اللي هو الاكونت مثلا كده ممكن اخليها برضه اونلاين على مجموعه يوزر او فري يوزر، تمام؟ فممكن هي هختار دلوقتي لو انا عامل امبورت من اكتف دايركتري، لو انا عندي مثلا جروب من اكتف دايركتري اسمها اكونتنج، هتظهر لي هنا في الجروبس اللي هي الجروب بتاع الاكونتنج واختار. فمعنى كده ان اليوزر وانس اوثنتيكيتد على الاكونتنج جروب، الفايل ده اللي بيتعرف على اليوزر ده وهيعمل ابلاين للبوليسي زي ما احنا عايزين. انا هسيبها دلوقتي يقول ان انا مش اكيد بس موجود. في كمان السكيل اللي انا اقدر احدد البوليسي دي تشتغل ايام كام الاسبوع، من الساعه كام للساعه كام، تمام؟ البوليسي ممكن تكون بوست ماتش، ممكن تكون هيد ماتش، فممكن تكون البوليسي بتعمل لحاجات كتيره جدا، وممكن في نفس الوقت البوليسي دي بتعمل لي الاونس لحاجات ثانيه، وبقدر احددها عن طريق السكيل امتى هتتفاعل بالبوليسي دي. فممكن مثلا يبقى انا عامل بروجكت اسمه ورك اورز وليها ساعات معينه، ساعه بتعمل التايم هنا وبشتغل في الورك اورز دي. في عندي حاجتين بقى مهمين، عندي بروفايل وعندي اكشن. البروفايل دي اللي هي مجموعه الكاتيجوريز بتاعت الويب سايت اللي هيطبق عليها اكشن. فليه انا بسميها سيت بروفايل؟ لان انا ممكن اعمل بروفايل واحد واقدر استخدمه اكثر من مره. يعني لو انا بعمل يو ار ال بوليسي مش محتاج ان انا اعملها ريتنج فروم سكراتش، لا هيبقى في موجود عندي تمبلت، تمام؟ وبس على التمبلت دوت بقدر اعمل ابلاين لديفرنت بوليسيز. فانا هعمل ده مثلا كريت نيو بروفايل اللي هو النيو تمبلت. اوكي، عندي هنا الالاود يو ار ال ليست دي، لو انا عندي هنا طبعا دي ديفرنت كاتيجوريز، فلو قلنا هنا ديفرنت كاتيجوريز هتلاقي كل كاتيجوري اقدر اعمل لها ديفرنت اكشن، تمام؟ اقدر اخليها الاود، اقدر اخليها بلوك، اقدر اعمل لها كواليتي سيرفيس زي مثلا اليوتيوب او الميديا او ويب سايت، ممكن اخليها موجوده بس اعمل تروتلينج في الباندويث تبعها، بدل ما اليوزر يتصفحها بالفول باندويث بتاعته، لا ممكن اديله مثلا واحد عن طريق باندويث فانكشن. اقدر اقول له كونفيرم، يعني اليوزر محتاج ان هو يكونفيرم ان ذيس ويب سايت is out of the company policy and if you use it you need to confirm that you are aware of our policy. اقدر اعمل لها this route اللي هو يعمل من اليوزر زي ماستر كي عشان يقدر يعدي اليو ار ال بتاعته. طبعا الاكشنز دي لكل الكاتيجوريز اللي موجوده عندنا. والميزه في الموضوع ان كل كاتيجوري نقدر نخليها ديفرنت اكشن. يعني مثلا عندي البالانس هنا ممكن اخليها بلوت، اوكي، ممكن اخلي الانجيز اخليها باس ريسنج، ممكن اخلي الويبونز اخليها بتيرن، اوكي؟ فكل الكاتيجوري هيبقى ليها اكشن مختلف عن كده، تمام؟ طيب انا مثلا جيت على السوشيال نتوركينج، اوكي؟ very user صح؟ very ID جاب لك بتاع الكلام كله رينج، حط الرينج ايش؟ تطبيق البوليسي دي على
على رينج. مثلا جيت على الشات اوكي وعملت له الو اوكي، بس انا عايز اعمل يو ار ال اخليها يعني هيبقى في استثناء من الشاتنج مثلا، فهاجي هنا عند الفوربيدن يو ار ال ليست وهو كريت يو ار ليست اوبجكت تمام، وابتدي احط له هنا اليو ار ال اللي حتى لو انا فاتح الشات مش هيقدر يعديها، زي مثلا ياهو دوت كوم. فكده حتى لو انا هعمل الاونس للشاتنج الياهو دوت كوم مش هيبقى من ضمن الحاجات اللي هتعمل شاتنج، انا كده عملت فوربيدن للدومين نيم دوت اوكي. العكس برضه اقدر اعمله في الالاوت، يعني ممكن مثلا ان انا اعمل بلوكينج للشات او مثلا اعمل بلوكينج غير الشات، انا اعمل بلوكينج للشات هنا بس عايز اعمل الاوت ل الشاتنج مثلا تبع الام اس ان بالظبط، برضه احط الام اس ان من ضمن الدومينز اللي مسموح ان هي تعمل شات. واضح كل حاجه؟ بالنسبه للفوربيدن يو ار ال ليست برضه اختار الاكشن هل هي بلوك ولا هي فيربر نيوز او هتبقى باس فريز. في عندي من الادفانس بعد كده هنا في حاجه اسمها سمارت فيلترنج، دي لو هو معيش تاني عشان البطاريه عندي بتخلص لازم اجيب شغال. جرب. يلا يا عم نط هيبس الشاشة تنور دلوقتي. لسه. ايه؟ فصل يعني. خلاص لا لسه عمال خلاص الطريقة بايظة ولا ايه؟ يخسر وشه خلاص بقى. اما الجد مشي جاي عشان حاجة في موضوع يتخلص في 5 دقايق قاعد يتكلم ساعة وربع مش عارف اوقف ساعتين كده كنت عايز حاجة منكم ولا مش متساوي مش هيطلع بره الجماعة. بيجري بسرعة؟ بيتكلم بسرعة مش بيجري بسرعة. دي اللي شغالة أسهل من الانترفيس القديم ولا إيه تاني؟ والله مش باين. مش باين؟ أنا لسه ما عملش حاجة بس هو هيتكلم على الويب تكريم بس. انت شفت بتاعي؟ شفت أنا نقلت دي على فكرة. لا دي طبعا. أول حاجة عملنا حاجة شرطة بقى عشان أيوه فتحة باينة. أهلا بيكي. ده بتاعت الشهر اللي فات ولا إيه؟ بالظبط ايوه ماشي ده منزل اسمه ده الشغل بس ما عندناش مندوب مفيش مندوب مدينة عندنا ولا في سكرتيرة. في الامن بس ده ما بيستلمش اي حاجه من الحاجات بتاعتنا خالص ممنوع.
هو وقف ليه؟ طب ما تقول لو الدنيا وقفت ليه؟ شويه بنتكلم بقالنا ساعة ولا إيه؟ الرقم ده بيتصل عليا من الساعه 8 الصبح. عايز ايه؟ مش هعرف. هتكلمني معاك مع بعض. تمام. أيديا. وبعدين لو رديت عليه ممكن افشخه يعني. ليه؟ بس لغايه دلوقتي بتاع 20 مره بس ما بتقولش. واحد ما بيردش عليك، انت عايز ايه؟ انا عارف انت مين. عايز اقول له النهارده شركه في عندنا حاله وفاه ابو اسمه مصطفى مات. ابو اسمه مصطفى مات من زمان. من 2005. عادي يا عم والله اقول له عندنا حاله وفاه ابو اسمه مصطفى توفى. هو الشركه المفروض يجيبه. انا لسه ريحك منه. لا ده لو رديت عليه ممكن عشان معاك كلام. انا بقول له كان بيجي انا البيت ايوه يا فندم انت خلصت لك عليه انت والله ابو اسمه بالظبط زي استنى عميل كده. بدل ما يعرفك ايه؟ اريحك Mr. Sane, computer is restart, okay? So he will be there within 2 or 3 minutes, okay? He will continue. اوكي اوكي روح وتعالى بسرعه. في السيرفر اللي انا مقدره لما اجي اجدد 25 دولار في الشهر. ده بقى رقم تصدق كان زمان مش رقم. مش كنت جددت 5 سنين ورا بعض. انا مجدد سنتين. هي 5 سنين. سنتين. لسه ما السنه. طيب هانت ما الدنيا هتتغير. اللي انا سمعته ان الدنيا هتريح. لان انا في ناس بعد ما اتكلم معاهم من بنوك، واحد صاحبي من بنك مصر فبيقول لي يا عمرو الدنيا هترفع كده وهترجع ترفع تاني بعد كريسماس هترد تاني. سامعني؟ اللي هو معاك ايوه انا شايف سكرين ولا ايه؟ البريزنتر بس مش مظبوط عندي. قلت له يا باشمهندس البريزنتر مش موجود عندي. ايه؟ الماسنجر؟ البريزنتر مش عندك. هو ايه الدنيا وقعت ولا ايه؟ اه دلوقتي البريزنتر معايا او سامح كمان. سامح خد البريزنتر. اديله البريزنتر بتاعه. بيقولوا عليكم محمد فتح المايك. اديله البريزنتر بتاعه. خلاص كده مظبوط عندك يا باشمهندس؟ يا عم يرد عليك. مظبوطة؟ اقول له مش خلاص لسه مش شايفين حاجه. ايوه مش شايفين حاجه لسه. هو لسه البريزنتر بتاعه. اديله البريزنتر بتاعه. اهو كده تمام. عندنا هنا خلاص هنقدر نعمل سيرش انفورسمنت دي اللي هي متاكد ان الحاجات اللي بتظهر على جوجل في السيرش او دي بتبقى سيف. يعني بمعنى اصح البوليسي بتاعتها بتبقى كومبلاينت مع البوليسي اللي انا عملتها. باكزامبل لو انا مثلا قاعد السوشيال نتوركينج فبالتالي مش عايز اعمل في السيرشنج على جوجل او دي. اوكي؟ برضه جوجل سيرش نفس القصه بس بالنسبه لجوجل. اليوتيوب restrict mode and برضه نفس البوليسيز which we provide as a policy will be applied once terminated from the YouTube. والبينج اللي هو البينج ده searching engine زي جوجل بالظبط. حاجات ايه يعني؟ ما تخلص بس. اوكي؟ دي الكورس ده اللي هو يوزر سلايد اوت بتاع 15 minutes يبقى كمان بوليسي من اول بوليسي. لازم نطبق. اوكي؟ في عندي بقى اليو ار ال بيج لو انا هربط مع ويب سيرفر عشان تظهر بويب بيج معين.
ده بالنسبه للبوليسي طبعا نص ساعه بتاعتك كانت عامله زي اللي هو البروفايل اللي احنا بنعمله. تمام؟ الاكشن عندي لو انا مثلا جاي في اكشن دي البلوك بيج مش هتعدي. اللي هتظهر لليوزر، طبعا هي مكتوبه عن طريق ال HTML واقدر اعدل عليها زي ما انا عايز. ممكن احط مثلا اللوجو بتاع الشركه او احط بوليسي معينه انا عايزها على حسب بلدي. في عندي باس بيز هنا دي اللي هي المصدر في باسورد اللي هتبقى موجوده عندي لو حبيت ان انا اديها ليوزر معين عشان خاطر يتخطى البوليسي اللي انا عاملها. اوكي؟ طبعا خدنا هنا مش شرط تبقى نفس الماستر كي. ممكن لكل بوليسي يكون ده بالبقره اللي هم في البوليسي اللي موجوده بره هنا هنلاقيهم ماستر مختلف. بمعنى صح كل جروب اوفيسر ممكن يبقى ليه ماستر كي مختلف. اوكي؟ دي البروفايل مش هتبقى HTML واضغط على الدايره بتاعتي. البوليسي مانجمنت بدات البوليسي يبقى هي مش مختلفه. ممكن اختار بس على مانجمنت اللي هي الانباوند ترافيك او الاوتباوند. طبعا ده اوبشن انا مثلا عايز اعمل ايه وممكن احدد ايه جرانتيد فاليوز وايه ماكسيمم فاليوز. الجرانتيد فاليوز دي لو انا عندي مثلا بوليسي للمانجمنت فحتى لو كل الترافيك كونسيوم ريزيرف وفي حد من المانجمنت بيأكسس الانترنت اتاكد ان هو دي جرانتيد يعني دي الفاليوز المضمونه دي بنسبه 100%. بعد صح مش هحس ان في اي مشكله موجوده على الناس ده طالع منين عشان التقطيع بالترتيب دي؟ لا طب هو ليه مش بيفتح؟ في عندي حاجه اسمها برضه بير اي دي باندوث مانجمنت. البير اي دي باندوث مانجمنت يعني كل اي دي هيبقى ليه ماكسيمم باندوث كابابيلتي. اوكي؟ واضحه؟ واضحه. يعني دي زي الكوتا كده يا باشمهندس ولا دي سرعه؟ السرعه بالظبط. يعني انا هنا بعمل تروفنج للباندوث. لو انت عندك لينك 10 ميجا وعايز تدي مثلا لليوتيوب 1 ميجا يبقى اقول ان عامل بوليسي لليوتيوب واديله 1 ميجا بس. بالنسبه لليوزر اللي بتاكسس اليوتيوب على البوليسي دي. تمام؟ تمام. الو؟ ده بالنسبه لو مثلا اليو ار ال فلترنج طبعا. في طبعا اليو ار ال فلترنج بما انكم درستوا في اليو ار فلترنج فاكيد طبعا برضه عايزين تعرفوا قصه الابلكيشن فاير. في بعض الحاجات اليو ار ال فلترنج ما يقدرش يعملها فلتر زي مثلا البيت تورنت ابلكيشن. ففي الحاله دي انا بستخدم الابلكيشن الفاير. فهروح مثلا البيت تورنت اختار دي تو بي اللي هو بير تو بير تورنت. البي تو بي اللي هو معمول هو تورنت. واقدر اعمل بلوكينج لكل الابلكيشنز اللي بتشتغل على التورنت. مجرد ما هنا نيم ليها خلاص يبقى كده كل التورنت ابلكيشنز اللي عندي تبقى بلوكينج. فور اكزامبل يعني في طبعا عندي ابلكيشنز عندي الجوال بتاعت الابلكيشنز اللي موجوده على الفاير حوالي 5000 ابلكيشن موجودين دلوقتي على الفاير. مثلا برضه عندي الانستنت مسجنج. ممكن انا اكون فاتح الفيسبوك فور اكزامبل بس عايز اعمل بلوكينج للشاتنج طبعا، او مثلا فاتح الجوجل وعايز اقفل الجوجل شات. فده بيشتغل على ستار ابلكيشن اللي هو الليبل اللي بعد اليو ار ال نفسه، سواء كان الابلكيشن موجود امبيدد في الويب سايت او سواء كان الابلكيشن بره زي السكاي شات. تمام؟ ده بالنسبه لليو ار ال بالنسبه للابلكيشن كنترول. هل في اسئله؟ احنا عايزين ازاي نفتح ونقفل بالاي دي. تمام؟ معاك يا باشمهندس. تمام. ده احنا بنتكلم كل ده كنترولينج. بالنسبه لكده في حاجه اسمها ريبورتنج. الريبورتنج طبعا مهم جدا لان في الاخر انت عملت بوليسي. عايز تعرف مين اكسس ايه او مين اليوزر اللي حاول يفتح الويب سايت ده هو ممنوع بالنسبه لي. فاوريدي في سولوشن موجود عندنا اللي هو الجي ام اس بيجي معاه حاجه اسمها انالايزر. الانالايزر ده احنا بنقدر نعمل حاجه اسمها كاستم ريبورت عليه. الكاستم ريبورت ده يبقى صوره بي دي اف كويس تمام بيتباعت للادمنستريتور او للمانجر تبع كل اداره موجوده عندكم المفروض فيها كل ريبورت. مين اليوزر اللي بيستخدم قد ايه من الباندويث فتح انه ويب سايت، مين اليوزر اللي حاول يفتح الويب سايت اللي ممنوع وحاول يفتحه كم مره، يبقى كل ريبورت
ده ريفيرس اوتوميتد. ان بلس كمان لو حد النتورك ادمنستريتور او اي ادمنستريتور يعرف ايه اللي بيحصل عنده، في عنده على جي اي بيبين له كل الديتيلز اللي حصلت بالنسبه ده بالنسبه للسنترلايز ريبورت على مستوى الامور كلها. طيب في برضه حاجه اسمها هنا اللي هو الابلكيشن فلو ريبورت. الابلكيشن فلو ريبورت هو هيبين لي كريم تايم ايه اللي بيحصل عنده. فمثلا انا عايز اعرف انهي يوزر بيستخدم انهي اماونت من هيجيب لي هنا اسامي اليوزرز تمام ويقول لي الاماونت بتاعت البلد اللي بيستخدمها دي. لو انا عايز اعرف انهي يوزر بيستخدم انهي يو ار ال او انهي يو ار ال عايز اقدر اعرف من خلال الريبورتنج ده. احنا عايزين نكونكت عليهم، انا عشان كده انا عايز افتح ايه؟ عايزين نشوفها قدام عينينا. اقدر اعرف انهي يوزر بيعمل داونلود او انهي يوزر مستخدم نت اكتر يعني. بالظبط. يعني انا حتى عندي مثلا اليوزر دوت 1.7 ميجا. فمن خلاله اقدر اعرف اليوزر ده بيعمل ايه بالظبط. على مستوى الابلكيشن بالظبط. خلينا نتكلم لو انا خلينا نقول مثلا ابلكيشن زي الاوراكل. اقدر اعرف عمل قد ايه يوزج الاوراكل ده. لو انا كليك على الاوراكل كده هنا ممكن اعمل برضه حتى اقفل الستريك. يعني مثلا انا عايز اعرف اليوزر اللي هو انا اس جميل ده بيعمل ايه بالظبط. فمجرد بحط الستريك هنا وادوس انتر هيجي عندي على اليوزر هنا هيقول لي اس جميل عشان هو بيبيت الستريك ده. تمام؟ طبعا التيم ده يعني هو فول ريبورت بس انت عندي حاجه لو عايز حاجه مور ديتيلز يبقى عن طريق الجي اس اللي هو يعني الجي اس بينلي اللي هو بيبقى مانجمنت سيستم على اساس انتوا عملوا مالتي سايتس فهتحتاج جي ام اس عشان تقدر تعمل مانجمنت لكل الستيتس عن طريق تسح. تمام؟ ده بالنسبه للاساسنج والانترنت. هل في اسئله ثانيه متعلقه بالسوليوشن او هل في اسئله على اليو ار فلترنج؟ انا عايز اسال سؤال يا باشمهندس. اتفضل يا انا هنا عندنا سودان يعني في مواقع من المواد تكون مقفوله. ايش؟ طبعا وانا كمرات كيوزر هنا عشان احصل على وقت البرامج فبكون بستخدم ابلكيشن اللي هي بتعمل لي باي باس للسرعه يعني. ايوه كده يعني. فهل في امكانيه في الفايبر انه حاجه زي دي تتكسر؟ يس الابلكيشنز دي انا دلوقتي في عندنا مكانها ابلكيشن فايرول. تمام؟ ابلكيشن ترانسفيرسز بريزنت انواع يا باشمهندس. ده باين كده ولا باين؟ مش باين. اعتبر عشان غالي بس دي اعتبر يبتدي يشتغل. الو؟ الو معاك ايوه. صح. في عندي حاجه اسمها بروكسي اكسس اللي هو بروكسي. تمام؟ فهاجي على البروت اكسس واعمل بلوك. فكل البروجرامز هنا بتاعتي بتعمل فيروس للبوليسي تبع الجفرمنت هنعملها مش انا اشتغل. زي مثلا الهوت اكيد كلنا عارفين الهوت طبعا صح؟ تمام يعني. فمجرد هعمل بلوك هوت سبوت هعمله مثلا ايبل يبقى خلاص كده بلوك. وممكن اخليه مثلا ايبل على مجموعه يوزر وعلى يوزر ثاني لا. واضحه؟ فانا بس لو انا عايز كل الابلكيشنز هختار البروكسي اكسس من هنا واعمل بلوك. اعمل البلوك يخليه يهمل كل الابلكيشن.
سواء بقى كان جيت دي بي ان هوت سبوت اي كان هو نوع الخبر اللي بيستخدمه اليوزر عشان يعمل بايباس للبوليسي يقفلوه. أي بدائل ألو؟ ايوه معاك. معاك شرحت تمام. باشمهندس طيب لو سمحت انا عايز بس تدينا مثال كده. انا عايز اطبق بوليسي على يوزر واحد او جهاز واحد عندي، عايز اكريت يوزر بالاي بي واطبق عليه بوليسي معينه، عايز اشوفها هعمل ايه. طب حضرتك بس كده على مستوى الاي بي وعلى مستوى اليوزر؟ لا انا عايز اشتغل بمستوى الاي بي. على مستوى الاي بي. تمام. تمام. هنيجي بالسكيورتي زي الزمن هختار كود الفلتر. طب معلش هو مش ظاهر، الشاشه مش واضحه فيها. الشاشه مش واضحه. واضحه دلوقتي؟ لا لسه لسه ما ظهرتش. تمام كده ظهرت بس ماشي. الو؟ ايوه حضرتك. ايوه. هيجي على سيرة البوليسي هيعمل اد نيو بوليسي. لا اوكي. مع ثواني اليوزر معلش بتاعه. هي واقفه على الشير يور سكرين، مش جايبه اللي انت بتعمله. انا اول ما تظهر مش مشكله بقى تعمل شير. تمام كده ظهرت. انا ما حطيتش ظهرت كده تمام. هنعمل سي اكس ونختار سي اكس بوليسي ده. هنعمل سي اكس بوليسي اول جديد وهنختار مثلا الشخصون اليوزر ده موجود لا بالنفترض. تمام؟ الو؟ ايوه مع حضرتك اتفضل. والبوزيشن اللي هو الانترنت هيبقى وين؟ تمام؟ هختار هنا سورس ادرس ده وهختار الموبايل. هقول كريت نيو ادرس. يعني ده مثلا اللي هو هنسميه جيست. اوكي؟ والاي ده المفروض جواه وده خصوص. الاي بي ده بالظبط الاثنين اوكي. كده انا قلت ان النبي ده هو اللي هحط عليه بوليس بقى. تمام؟ الو؟ ايوه مع حضرتك. معاك اتفضل. كده عملت بوليسي هتشتغل من اللاب واللاب على كده اخترته وهقول يوزر جروب يعني الاي بي ده موجود في اي يوزر او موجود في اي جروب هيشتغل. بس لو الاي مش لسه على اليوزر جروب. المشكله هخليها مثلا اولموست اون هنا اولموست اون هناك واشتغلها كل الوقت. من هنا ابتدي اعمل البوليسي بتاعتي. اقول له كريت نيو بروفايل وابتدي اختار الجروب برايس يعني الابلود والاكشن او الالاود او لو انا هختار اكشن. فمثلا نفترض ان انا عايز اعمل له جديد للبيس وبقيت الحاجه اختار مفيش اي شيء واروح اعمل ايه اختار بس كده عليها بس بوليسي برضه. اوكي تمام. والاكشن فيها فيديو الاكشن اوريدي لو عايز اعمل الاكشن برضه هبتدي ممكن ان انا اظبط الاكشن اللي انا عامله بالظبط. تمام. خلينا اشتغل. طب حضرتك دي كده اتطبقت على الاي بي اللي هو 10.10.10.10 تمام؟ طب لو انا عايز احط مجموعه واجهات تحت البوليسي دي اختار شغل معايا في حاجات اكتر في ممكن تتفهمش
ممكن تختار نتورك كمان وممكن تختار مجموعه من تمام انا عايز مجموعه لو انت هتختار مجموعه باينات فهو درجات مختلفه تيجي عند النتورك تقول هنا وفي عندنا حاجه اسمها ادد اوبجكتس اوكي تمام اهو ايوه من حضرتك اتفضل. فالادد اوبجكت هذا في عندنا حاجه اسمها ادد اوبجكت وفي عندنا حاجه اسمها ادد لوب. تمام الادد اوبجكت دي هي ممكن تكون نتورك واحده ممكن تكون اي دي واحد وممكن تكون رينج اوف ايديز. بعد ما بعمل منطق الاوبجكتس هاجي عند الادرس لوب وابتدي اجمعهم مع بعض. على الادرس اوبجكت الاول وبعد كده الادرس بوك. مثلا احكيها يا رب هنختار مثلا تيست بالناس مين اللي هو نقطتين هو الشاشه دلوقتي واقفه وهيعمل اسم. احنا مش شايفين. الو ايوه حضرتك ما في الشاشه واقفه والصوت بيقطع شويه. مشكله في النتورك. طيب خلينا بص يعني هو الموضوع بمنتهى البساطه بنعمل ايه؟ احنا نطلب الادرس اوبجكتس يعني كل ادرس اوبجكت يبقى فيه مجموعه ايديات او في رينج او في اي دي بس او في نتورك وبعد كده بنجمعهم تحت ادرس جروب واحد. الادرس جروب دي بيبقى فيها ديفرنت اي ديز وديفرنت ادرس اوبجكت وديفرنت رينج. لما تيجي نعمل ابلاي للبوليسي بنعملها ابلاي على الادرس جروب مش الادرس اوبجكت. تمام. طب ممكن نشوفها عملي. اصلا انا عندي بفتح النت على ايباد فبيبقى عندي الايباد مختلفه على رينج كامل. ماشي عايز اشوف انا لما اجي اختار ايباد واحطها تبقى ازاي. حضرتك كده بتتكلم في الرينج كله. لا مش في الرينج كله مختلف. احنا عملنا تيست 1 صح؟ تمام اللي هي كانت 10.10.10.10 هنعمل دلوقتي تيست 2 نخليها 192.168.1 مثلا .10 فضلت لود تي اوكي ولغايه 192.168.4 او .1 برضه لغايه 50 قدام كده عملت تمام كان ساعتها تيست 2 صح؟ كده عملنا تمام. الو؟ ايوه من حضرتك. تاني واحده تيست 3 تاني واحده بنسميها تيست 3 وتيست 3 تبقى نتورك مش هتبقى رينج ولا هتبقى هوست ونخلي النتورك دي مثلا تبقى 192.168.10 السبت بارت بتاعها 255.255.255.0 كده بقى عندي 3 جروبس تيست 1 تيست 2 تيست 3 تمام تمام؟ تمام. طب دلوقتي عايز اجمعهم كلهم تحت حاجه واحده هروح اعمل هنا اختار ادرس جروب واعمل اد لوب واختار انا هكتب تيستنج مثلا لوب كده اختار هنا تيست 1 تيست 2 تيست 3 على طول ادي كده تيست 1 تيست 2 وتيست 3 وادوس اوكي كده عندي تيستنج موجوده. لما هاجي عند سكيورتي سيرفيس والكونتنت ليتر اما انا اختار من هنا السورس ادرس هنلاقي موجوده اللي هي التيستنج زون. كده الكورس اتطبقت على التيست 1 تيست 2 تيست 3 بالظبط. كده انا طبقت البوليسي على مالتيبل اوبجكت مش اوبجكت واحد بس. تمام. بعد كده كل واحد اي دي هعمل له اوبجكت. الباشمهندس اللي في مصر اللي حضرتك كان بيسال الراحه
ايوه حضرتك انا فهمتها كده، بس انت برضه حضرتك انا كده المفروض كل جهاز باي بي اعمل له اوبجكت في النتورك؟ لا مش كل جهاز، يعني على حسب انت البوليسي شكلها عامل ازاي. ما بص حضرتك انا ممكن عندي يكون عندك سبنت كامله. لا، ما انا ما بفتحش السبنت كامله، انا بفتح لجهاز بير اي بي. تمام. ممكن الرينج ممكن يبقى جهاز عندي 10 والتاني 30 وواحد 25 كده يعني. حضرتك الطريقه اللي انت عملتها احنا قسمنا تيست واحد ده اللي هو جهاز 10 والرينج والنتورك. تمام. انا معاك ان احنا هنطبق البوليسي على كذا اوبجكت. طب انا عندي بالنسبه لي بير اي بي، انا عايز اي بي واحد بس اللي ينزل تحت البوليسي. هعمل له كده كل جهاز هعمل له في الاوبجكت نتورك، وبعد كده ارجع اجمعهم تحت البوليسي. وحتى الاجهزه دي كلها عليهم نفس البوليسي ولا بوليسي مختلفه؟ لا، هتبقى عليهم نفس البوليسي، هي بوليسي واحده. يعني كل الاجهزه دي هتبقى اكيد في نفس الصمت. اكيد كلهم في نفس الصمت، بس مش هاخد الصمت كله. انا باخد اي بيهات معينه. مع انا عندي في ناس بفتح لها انترنت وناس لا. حلو الكلام. مين الاكثريه فيهم اللي بيفتح لهم وبيدفع عليهم؟ 50-50 تقريبا. حسب، يعني انا ممكن اختار الصمت كامله واضرب في العيال كلها، واعمل بعد كده بوليسي ثانيه واعمل اكسكلوجن لمجموعه اي بيز. تمام. هنرجع لنفس الموضوع اللي انا هحط كل اي بي انا مش عايزه يطلع نت. هو المقصود بس يا باشمهندس، يعني محمد يقصد ان دلوقتي انا هضيف اي بي يعني من كل اليوزرز اللي هم المفروض يطلعوا على الانترنت. انا مثلا هنفترض ان انا عندي 50 يوزر هيطلعوا على الانترنت من اصل 150. تمام. فانا هضيف يوزر كل واحد في الاي بي بتاعه، وبعدين ارجع احطهم في جروب مع بعضيهم واطبق عليهم دي لو احنا شغالين. نعم. لو احنا شغالين بالطريقه دي تبع الاي بيز، لو هو فعلا هيشتغل بالاي بيز يبقى هي لازم تعمل كده. تمام. لان ده ايدنتيفاير بتاع كل جهاز، انت بتعمل لكل جهاز حاجه. تمام. واصلا يعني الطريقه صعبه جدا، حتى بعد كده يعني لو في مشكله ان كل يوزر عنده اي بي وستاك اي بي مش سهله. لان اليوزر ده بتاع خد البوليسي بتاع حد تاني. صح؟ صح. كلام مظبوط. تمام. الافضل ان هو يبقى عن طريق يوزر نيم وباسورد. تمام. طب يعني يوزر نيم وباسورد هيبقى اسهل ان انت تعمل البوليسي، وفي نفس الوقت المينتنس بتاعتها هتبقى افضل بكتير. طب تمام. طب حضرتك بالنسبه ذكرت في الاول ان احنا اليوزر نيم والباسورد بنجيبهم من الاكتيف دايركتوري. تمام. ممكن من الاكتيف دايركتوري وممكن لوكال على الفايل نفسه. طب لو هنشتغل من الاكتيف دايركتوري نعمل السينك ازاي؟ ممكن نشوفها؟ لا ده انا في اسئله، كان في سؤال اهم. اوكي. في عندك هنا السيتنجز ونختار الإبداع مثلا، لو إبداع بس لوكال يوزرز. اوكي؟ حضرتك طبعا. اتفضل. تمام. وهنا في حاجه اسمها كونفيجر إبداع. هبتدي ادخل كاركترز على الإبداع بتاعتي اللي هو اي دي ادرس بتاع السيرفر، البورت نمبر تبع الإبداع. طبعا لازم يبقى فيه اكونت للفايل موجود على الاكتيف دايركتوري، وكده اعمل له كونفيجريشن. اوريدي يبقى اكتيف دايركتوري انتجريتد مع الفايل، وبعد ما اعمل الكونفيجريشن بتاعتي بعمل تيست هكتب يوزر وباسورد، وهو هيقول لي هنا اليوزر ده موجود في اي جروب. تمام. طب اتفضل حضرتك. الباسورد دي بتاعت اليوزر على الدايركتوري ولا الباسورد المحترمه؟ نفس الباسورد بتاع اليوزر على الدايركتوري. انا ما اعرفش كل الباسورد اللي على الدايركتوري، لما كل يوزر له معلومه. ده تيست بس. ده تيست مجرد تيست بس، يعني انا عملت تيست واحده بس. ممكن يكون اليوزر له الباسورد بتاعي، هو الغرض من التيست لو الفايل بتاعي اليوزر ده موجود في انهي جروب خلاص يبقى كده الفايل دي جت مع الدايركتوري. تمام. طب حضرتك احنا دلوقتي خلاص عملنا السينك مع الاكتيف، ونبدا نطبق باليوزر.
صح ولا بير جروب؟ انت حضرتك يوزر زرار او كده اخترت بير جروب. بير جروب. بير جروب. ما قال لك بيطبق، احنا لما المثال اللي ذكره هو قال لك هذا اليوزر، هذا اليوزر ممكن تلاقيه هو اليوزر مش كده مشكله. يا عم. تمام ماشي. يعني انت عندك الفلكسبيلتي بس صعب، يعني عشان تعمل بوليسي كل يوزر دي احنا نقدر نعملها مفيش مشكله، بس انت عشان تطبقها هتبقى صعبه عليك جدا. ما اصل الفكره اللي انا مش عندي الجروب متقسمه ادارات، تمام؟ مش هفتح نت الاداره كلها، انا بفتح النت برضه بير يوزر. خلاص بص، انت ممكن تقسم كل اداره او كل مجموعه يوزر لجروب مختلف على مختلف، يعني في الاخر الفلكسبيلتي ان انت تجمع كل مجموعه يوزر في جروب واحد دي بتسهل عليك انت الدنيا خلاص، بس تخلي كل يوزر لحاله. لا انا اوريدي كل يوزر في جروب، انا ما عنديش حد بره الجروب، بس الفكره لما هاجي هفتح نت انا مش هفتح نت للجروب كله، يعني انا عندي هو رئيس القسم والمدير بس اللي بفتح لهم، مثلا تحتيهم 7 8 ما عندهمش نت. ده يبقى حد انت بتفتح لهم كل حاجه ولا في حاجات بتفتح لهم؟ حسب برضه، في ناس بتفتح لها كل حاجه وفي ناس ثانيه لا. حتى حلو كده، يبقى انت كده في عندك اكتر من سيناريو. السيناريو الاولاني انك هتعمل اليوزر ده واليوزر ده بوليسي مختلفه، او تعمل الاي بيات بتاعتهم بوليسي مختلفه، بس ده افضل برضه ده ما بلاش تشرح اليوزر، لان اليوزر مش هيبقى متداول، لان الاي بي ممكن يبقى متداول. تمام فاهم قصدي؟ اوكي تمام. طيب في الحاله دي انت كل اللي محتاج تعمله انك هتكريت يوزر على الفاير وول بنفس اليوزر نيم اللي موجود على الاكتيف دايركتوري. تمام، والباسورد هتبقى ايه؟ والباسورد برضه هتبقى ايه؟ الباسورد هي هو انا في عندي حاجه ممكن اعمل امبورت، انا ممكن اعمل امبورت ممكن اعمل امبورت في الجروب. ممكن تعمل امبورت من الاكتيف دايركتوري كل اليوزرز او اعمل امبورت الجروبس كلهم من الاكتيف دايركتوري. تمام، بيعمل امبورت باليوزر بالباسورد بالانفورميشن بتاعته كلها. تمام. او في طريقه ثانيه اللي هي الباس فريز. الباس فريز هيبقى ماستر كي موجود مع الناس اللي انت عايز تديهم كل الويب سايت بحيث ان هو يدخله هو عايز يحسن الويب سايت ده. يعني مثلا هتظهر زي بوك اب مسج هتظهر لكل اليوزرز اللي عندك. الباس فريز بالنسبه للويب سايت دوت خلاص، والباس فريز هيبقى موجود مع المانجر بس، في حاله ان هو عايز يستخدمه يحسن الويب سايت هيدخل الباس فريز. الطريقه دي يعني هتحسس المانجمنت تيم عندك ان هم سبيشال شويه، هي افضل واحده فيهم بقى. تعمل اكسبلورر مش كده يا باشمهندس؟ على الاكسبلورر على الكروم على الفايرفوكس على وات ايفر هيظهر له على السكرين هيطلب منه باس فريز، هو باس فريز اوريدي هيبقى موجود مع المودر مثلا. تمام. فكده انت بتحسس المودر ان هم عندهم صلاحيات اكتر، هتبقى ملموسه اكتر بالنسبه للمودر غير الموظفين. تمام اوكي ماشي. وانت كاي تي ديبارتمنت بالنسبه له لا هيفهم ان الدنيا مور كنترول برضه عن انك هو بيفتح بيلاقيها مفتوحه، لان هو لما بيفتح بيلاقيها مفتوحه هو مش حاسس انه في فرق ما بينه وما بين الموظف، لكن لما تديله باس فريز هيبتدي يحس ان هو مغير شويه عن بقيه الناس زي ماستر كي بالنسبه للانترنت ده مش موجود غير مع النظام المانجمنت بس. تمام. طب بنفس الفكره ممكن نحط اليوزرز كلهم يبقى النت مقفول ونعمل ماستر كي كده يتحط زي اليوزر نيم والباسورد، بس يبقى ماستر كي عام لكل الناس يفتح نت. تمام ممكن نشوفها طبعا على حسب برضه مش هتبقى معقده. يعني خلي بالك ودي اكتر حته ما ينفعش انك تقفل الانترنت كله، قفلت الانترنت كله دي هتنفع. ممكن في ويب سايتس مثلا زي البورنوجرافيك سايتس انت مش عايز تفتحها حتى لو في ماستر كي صح؟ لا الفكره بس ان انا احط الناس كلها النت الستاندر عندي النت مقفول يحط الماستر كي النت يتفتح له عموما، مش هقفل الويب سايت. محمد انا هتعمل كل شايف كل هنا الكاتيجوريز دي هتختار لها باس بس. لا ما في حاجات تانية ممكن نتفرج عليها احسن من كده. الو ايوه محمود اتفضل.
كاتيجوريز. الكاتيجوريز دي هي الانترنت كله. هتختار لها كلمه باسفريز. مجرد تختار باسفريز يبقى مجرد ما اليوزر هيحاول يعكس اي صفحه على الانترنت هيطلب منه الباسفريز دي. وبعد كده هتيجي عندك هنا في الاكشن، هتيجي عند الباسفريز وهتختار الماستر كي. هتدخله هنا وتعمل الكونفرميشن. تمام؟ تمام. الو؟ ايوه اتفضل. انا بالنسبه لموضوع الباسفريز خلاص. اصلا حضرتك بس الصوت سابق الصورة اصلي، فاحنا لسه بنشوف. ماشي تمام كده. فكده كل الويب سايتس هتبقى بالباسفريز، والباسفريز دي مش شرط برضه تبقى كل الناس. لو انت عايز مجموعه يوزرات وعارف ان الباسفريز تقدر برضه تعمل. يعني بص الموضوع فيري فليكسبل. تقدر تعمل ميكس يوزر جروب ايديز اكشنز وات ايفر، عايزك تعمل له ميكس. تمام. انت زي كانك بتتعامل مع اكسس ليست بالظبط. زي ما الاكسس ليست بيديك فلكسبيلتي انك تشوف انهي اي دي هيعدي وانهي اي دي لا، نفس الكلام بالنسبه للسي اف اس. طيب يا باشمهندس، هل في طريقه تعمل سينك بقى لكل الحاجات اللي احنا اخترناها دي مع بوكس تاني؟ يعني انا دلوقتي من المفترض ان احنا هنشتري 3 بوكسات، تمام؟ حد الان هيبقى 3. اوكي؟ والثلاثه دول المفروض ان هم يبقوا شغالين على اكتف دايركتوري واحد. فانا عايز اللي يضيف مثلا يوزر في السعوديه ان اليوزر ده ليه اكسس، ليه ان هو ياكسس انترنت، تمام؟ اذا اليوزر ده اتنقل مصر برضه يبقى قادر ان هو ياكسس انترنت. مش هم كلهم تحت اكتف دايركتوري واحد؟ بالظبط. خلاص مفيش مشكله. بس هتحط في الثلاث مرات، يعني على الثلاث اجهزه كل جهاز مره. الكونفيجريشن بتاع الاكتف دايركتوري بسيطه، يعني ما بتاخدش دقايق، فاهمني؟ هي بتتعمل مره واحده بس على الفاير، لكن البوليسي هي محتاجه فنش. حضرتك هي الفكره مش كده، هي الفكره ان انا هنا في مصر لو حد في السعوديه حط يوزر عنده انا مش هعرف. تمام؟ هو مش اكتف دايركتوري واحد؟ اكتف دايركتوري واحد. ايوه بس هو عنده بوكس غير البوكس اللي عندي. هو عنده سونيكوال. ما هو البوكس اللي عنده موجود بنفس الاكتف دايركتوري، صح؟ تمام. لو اليوزر ده موجود في نفس الجروب اللي موجوده في مصر موجوده في نفس الجروب اللي موجوده في السعوديه، هيبقى ابلاي على نفس البوليسي. ابلاي في انهي بوكس؟ في كل البوكسز، لان كل البوكسز سينكرونايز مع نفس الاكتف دايركتوري. انا مش فاهم، بص حضرتك، يعني مش مجمعها يعني. هقول لك ايه اللي بيميز سايت عن سايت ثانيه؟ مش الايديز؟ بالظبط. انا هختار بمنتهى البساطه السورس ادرس ايه؟ والديستنيشن السورس فهو مش هيوصل. السورس ادرس مش لازم يبقى ادرس، هيبقى يوزر. لا، عندي فلكسبيلتي ان انا اختار السورس ادرس واليوزر مع بعض. يعني حضرتك هنا بص، لو تشوف بس المولات شيرنج عندي هنا اقدر اختار السورس ادرس واليوزر، الاثنين شغالين مع بعض. فاهمني؟ تمام. وبعدين هنفترض ان انا دلوقتي في السعوديه وضفت يوزر وضفت النتورك اللي هو فيها او السبنت ماسك بتاعه او لا، كده يبقى سورس ادرس ان في الكيس دي اللي انت عايز تخلي اليوزر ده لما يجي من هنا او يجي من هنا هيشتغل، هيبقى سورس ادرس ان، او اليوزر ده هو في مصر وهيبتدي ياكسس من الايديا بتاعت مصر لو انت هتعمل سبيسيفيكيشن من سورس ادرس. لكن في الاخر اليوزر جروبس في حاجه عندي اسمها تراستد يوزر. يعني انا لما بعمل هنا تراستد باجي بختار اليوزر جروب، في عندي حاجه اسمها تراستد يوزر. تراستد يوزر دي معناها اليوزرز اللي عندهم سبيسيفيكيشن. تمام؟ فاليوزر ده سواء اوثنتيكيتد من مصر او اوثنتيكيتد من السعوديه
هتطبق عليه بوليسي تبع البلد دي. يعني الفايرول اللي في مصر لو عليه بوليسي واليوزر ده عمل اوثنتيكيشن من مصر، فالفايرول اللي في مصر عرف ان اليوزر ده بلوجن تو ذيس جروب على اكتف دايركتوري، وهيبتدي يطبق عليها البوليسي تبع ذيس جروب اللي هي معموله على الفايرول تبع مصر. طب اليوزر ده راح مصر وراح السعوديه، هيبتدي معلش هو السوني كول بيكتب في الاكتف دايركتوري؟ لا ما بيكتبش، بيقول ما هو ما بيكتبش، ازاي هيفهم الناحيه الثانيه؟ مش هو اكتف دايركتوري واحد؟ ايوه هو اكتف دايركتوري واحد، بس هو ما كتبش فيه علشان يشوفوا الناحيه الثانيه الكتابه. ما هو اليوزر موجود اوريدي جوه الاكتف دايركتوري، مش محتاج انه يكتب. انا ما بتكلمش على اليوزر دلوقتي، انا دلوقتي حضرتك بتقول ان السوني كول اللي هنا لما انا هحط يوزر عندي هنا في مصر تمام، وهضيف عليه بوليسي معينه، هقول ان الراجل ده يطلع على الانترنت ومفتوح له كل حاجه تمام كده؟ حضرتك اليوزر ده اللي موجود جوه الاكتف دايركتوري موجود على الفايرول. الاكتف دايركتوري دلوقتي مش فاهم، ما عرفش، ما اتكتبش عنده ان الراجل ده لما السوني كول يطلبه يبقى مفتوح له كل حاجه. البوليسي في السوني كول مش في الاكتف دايركتوري. يا حبيبي لا، الاكتف دايركتوري ده هو الداتا بيس بتاعت اليوزرز. هل اليوزر ده موجود جوه الاكتف دايركتوري ولا لا في الاول؟ موجود. تمام. وانت الفايرول بتاع مصر الفايرول الاسرائيليه معروف انتجريشن مع الاكتف دايركتوري تمام؟ يبقى اذا انا عملته مرتين بقى، حضرتك هنا انا عملته مرتين، عملته مره في السعوديه ومره في مصر. هو الباشمهندس بيسأل عليا يا باشمهندس، بيقول ان انا دلوقتي هعمل كونفيجر مثلا للفاير وول في السعوديه واحط فيه يوزر تمام؟ اليوزر ده في مصر. ثانية واحدة يا شباب، ثانية واحدة يا شباب، ثانية واحدة. ماشي. أنا بعمل انتجريشن مع الاكتف دايركتوري، أنا ما بحطش يوزر في الفاير وول. اليوزرز كلهم موجودين في الاكتف دايركتوري. تمام. احنا مش معترضين على ده. مع حضرتك في دي. هي الفكره كلها الباشمهندس تامر قصده ايه؟ انا دلوقتي جيت في الفاير وول سوني كول في السعوديه، حطيت يوزر سي اس تمام؟ وحطيته في بوليسي. الباشمهندس دي مكتوب فيها كل حاجه تمام. جه مصر بقى، جه مصر. اليوزر ده موجود في الاكتف دايركتوري مش موجود في الفاير وول. حلو، موجود في الاكتف دايركتوري ومش موجود في الفاير وول بتاع مصر. ثانية واحدة. اللي انا بحطه جوه الفاير وول هو الجروب مش اليوزر. معلش تاني. الجروب دي اللي انا بحطه في الفاير وول هي جروب مش اليوزر. تمام ماشي. طيب انا دلوقتي الجروب دي ماشي اتفضل. انت فرض ان انت عندك جروب اسمها اكونت موجوده جوه الاكتف دايركتوري تمام؟ الو؟ ايوه مع حضرتك. معاك. الاكونت الجروب دي موجوده جوه الاكتف دايركتوري، ودي شامله المحاسبين اللي موجودين في مصر والمحاسبين اللي موجودين في السعوديه. تمام. او على فرض انت عامل تو جروبس، واحده اسمها اكونتنج سعودي واحده اسمها اكونتنج مصري. تمام. واليوزر ده موجود جوه اكونتنج سعودي تمام؟ والفاير وول بتاع مصر والفاير وول بتاع السعوديه عملت انبوت للجروبس اللي موجوده على الاكتف دايركتوري، وبقوا الاثنين ده عنده اكونتنج سعودي وده عنده اكونتنج سعودي، وده عنده اكونتنج ايجيبت وده عنده اكونتنج ايجيبت. وصلوا الاثنين دلوقتي على نفس الجروبس صح؟ تمام. جه يوزر موجود جوه اكونتنج سعودي، ده راجل عايش حياته جوه السعوديه، كل يوم الصبح بيفتح الجهاز بتاعه بيعمل لوجن ويطبق عليه البوليسي اللي انا عاملها الاكونتنج سعودي. طب ازاي الفاير وول عرف ان الراجل ده موجود جوه اكونتنج سعودي؟ لما بيعمل تشيكنج مع الاكتف دايركتوري، الاكتف دايركتوري بيدي على الفاير وول يقول ان اليوزر ده موجود جوه اكونتنج سعودي. حلو كده؟ والفاير وول اوريدي لينك مع واحد اكتف دايركتوري، الاثنين هما الاثنين شغالين مع نفس الاكتف دايركتوري صح؟ طيب في اليوزر دايركتوري مهم مسافر مصر. حلو؟ راح فتح البي سي بتاعه وهو شابك عليه نقطه مع مصر، الفاير وول شاب هيبتدي يعمل اوثنتيكيشن. لما يعمل اوثنتيكيشن الاكتف دايركتوري هيرجع على الفاير اللي هو اليوزر ده موجود جوه اكونتنج سعودي صح؟ تمام. هيطبق عليه البوليسي تبع الاكونتنج سعودي. تمام. على ده في حاله ان اليوزر، انا في حاله ان اليوزر موجود في يعني اليوزرز هنا وهنا موجودين في اكونت سعودي اكونتنج ايجيبت. طب لو هي اكونتنج واحده بس لا هي سعودي ولا ايجيبت، يبقى انا نفس البوليسي اللي هتطبق عليه الاكونتنج هنا هتطبق عليه في الاكونتنج هنا. بس كل اللي انا محتاج اعمله
ان البوليسيز تبع السي اف اس لازم تبقى ميرورد مع كل الفايروس، لازم تبقى نفس البوليسي. ايوه، يبقى انا دلوقتي محتاج ان انا اكرر البوليسي لليوزر ده او للجروب ده على كل الفايل. بس هو ده، هي دي اللي احنا عايزين نسمعها من الاول. هي بس هي سي اف اس بس مش اليوزر، يعني انا هكرر البوليسي بس مش اليوزر. ايوه ماشي تمام. هو الفكره، السؤال الباشمهندس كان في الاول بيقول اصل هي الفكره ايه؟ النهارده انا عندي سي مثلا في السعوديه مثلا 100 يوزر، تمام؟ انا النهارده عارف ال 100 يوزر اللي موجودين، لكن بكره في موظف جديد جه، قد يكون الموظف الجديد ده مثلا شغال في اي مكان تبع الاداره، تمام؟ وان المفروض ان بحكم او بطبيعه شغله هيتنقل ما بين مصر والسعوديه والسودان. فمش من المفترض ان الاي تي في السودان تروح بعد في السعوديه تروح بعد لمصر والسودان تقول ضيف لي ده عندي علشان لو جالي. بص يا باشا، في حاجات عشان الصح جي ام اس ممكن تطبقهم كلهم ويشتغلوا على نفس الفايروز مع بعض في نفس الوقت. يعني انت في الاخر مش محتاج تعمل كونفيجر للفايروز مش كل واحد لوحده، لا، عن طريق الجي ام اس هتقدر تحط البوليسي وتبقى على كل الفايروز في نفس الوقت. ده فين الجي ام اس دي بقى؟ الجي ام اس ده اللي هو الجلوبال مانجمنت سيستم. جديد. ايوه، ده ايه؟ دي فيتشر في البوكس ولا دي حاجه ثانيه هتيجي على البوكس؟ لا ده عباره هيبقى عن فيرتشوال ايمج او هيبقى سيستم هينزل على السيرفر عندكم، تمام؟ السيستم ده هيعمل سنترلايز ريبورتنج وسنترلايز مانجمنت لكل الفايلز اللي ده زي الكنترولر بتاع الوايرلس مثلا. ده يبقى كنترولر كل الفايلز مع بعض. بالظبط، تمام. تمام. فده اصلا يعني اوريدي انكلود مع السوليوشن لان انت عندك اكتر من فايل، فده سهل عليك الدنيا. ولو مثلا المكتب ولا يبقى في اي حاجه وهيديك اليرت مع السوليوشن كده. بس ده اوفر. ايوه معاك. ده دي فيس لوحده طبعا. هو انا عشان بسيبه وصلت فممكن يكون بطيء شويه. تمام. هو واحد طول. فعملا الجي ام اس هتديك فلكسبيليتي بالنسبه للبوليسز بالذات انك تقدر تطبقها على كل الفايلز مع بعض. مثال على كده مثلا انت عندك عندنا حاجه اسمها النقل بارتيز. النقل عندهم 1500 صيدليه، فمش استحاله ان هو هيروح على 1500 صيدليه ويعمل بوليس فايروس. بالظبط. فعن طريق الجي ام اس بيقدر يعمل بلوكينج لكل حاجه على 1500 مع بعض. فعشان كده بقول لك لازم تبقى مينور مش معناه ان انا هروح اعمل الفايروس ولا حاجه، لا، هي جاست وان تايم كونفيجريشن اوتوماتيكلي بيدي ابلاي مود الفايروس. طب لو عايز تتكلم على جروب معينه مش محتاج برضه. نعم؟ بقول مبدئيا كده هنحتاج سعر. ده بسيط جدا، مش هو سوفت وير في الاخر، فاهم؟ تمام. اصلا الو؟ ايوه معاك. معاك. هو بيقول ايه؟ اصلا لازم الجي ام اس يبقى ما دام عندي ديبلويمنت فيها اكثر من لوكيشن لازم الجي ام اس يبقى موجود. تمام، يعني هناخده فري يعني؟ يا باشا من عيوني يا باشا. لا شغل عمال حاجه كانت فيها ولا شغل عمال صح. تمام. ده هو شكرا اول خلينا الجي ام اس يعني مفيش مشكله. اهم حاجه في حل للموضوع، يعني هو ده اللي احنا بنبص له. لا هو ليه حل بس. لا مش موجود لا خلاص. يعني ده بيجمع كل الجروبز في كل اجهزه اليو تي ام،
كل البوليسيز تقدر تعملها كونفيجريشن من مكان واحد. معلش تاني كده، كل البوليسيز هتقدر تعملها كونفيجريشن من مكان واحد. من مكان واحد وكل برضه ريبورتنج يبقى عندك من مكان واحد. الو؟ معاك يا باشمهندس، معاك. اي اسئله ثانيه يا شباب؟ يا جماعه محدش عنده اسئله ولا ايه؟ طب كان بس موضوع الكوتا يا باشمهندس، انا ممكن ابدا اعمل لكل يوزر كوتا معينه بحيث ان هو مثلا 1 جيجا 2 جيجا بعد كده عشان الداونلود وكده يعني حاجه فين؟ لا انت ممكن تعمله بقى لكن الكوتا انت هتبيع لهم انترنت يا باشمهندس ولا ايه؟ لا عشان داونلود يعني ممكن تخليك مثلا داونلود 5 جيجا. انت ممكن الباشمهندس من شويه كان بيقول لك ممكن تعمل يعني تحدد له باندويث ما يزيدش عنه. فانت اللي بيتعبك في الداونلود، اللي بيعمل داونلود كتير خليه مثلا شغال على 20 كيلو، خليه شغال طول اليوم بقى داونلود زي ما هو عايز. وشوف ماشي بالظبط. طب ما هو ممكن يتم شغال على الباندويث ده يعمل داونلود وباستمرار يعني. انا عايز اعمل له باستمرار يا باشمهندس، مش هيعدل 20 كيفه في اخر اليوم. النتيجه ايه؟ نزل له في الاخر اليوم مثلا 10 ميجا 20 ميجا 30 ميجا 100 ميجا وهو فاتح الداونلود طول اليوم. يعني لو هو مثلا بيحب يعمل داونلود طول شغال. ايه الحاجات اللي احنا حاطينها ده؟ يعني الباندويث ده اقدر بان هي اتحكم في الداونلود بتاعه؟ بالظبط، هتقدر منه. انت تتحكم في السرعه اللي هو بينزل بيها، تمام؟ فاذا انت بتتحكم في السرعه وهو النهارده مثلا هنفترض ان هو بينزل فيلم مثلا، تمام؟ الفيلم ده مساحته 2 3 جيجا، تمام؟ اما انت تعمل له الباندويث بتاعته ما تزيدش عن 20 كيلو، هياخد له كام شهر عشان ينزل الفيلم ده؟ بالظبط. وفي طريقه بالظبط يعني مع الباشمهندس في كمان طريقه انت ممكن تعمل لوكينج لاكستنشن. يعني الاكستنشن مش هتبقى فعاله قوي عشان هو ممكن يكون الفايل مضغوط، ممكن يكون الفايل معمول فيه اي حاجه ما يبقاش بالاكستنشن بتاعه. ممكن صح، يعني دي كذا طريقه. عندك دي واحده الاكستنشن، يعني طبعا الطريقه الاولانيه اللي هي اللي بتخاطب الباندويث، وفي الطريقه الثانيه هي الاكستنشن، انك ممكن مثلا تعمل لوكينج للام 3، ممكن تعمل لوكينج اللي هي الام بي 4 وحاجات اللي هي حاجات شويه اكستنشن الوقت اللي يبدا. فاهمني؟ يعني خلي بالك من حاجه برضه، المشكله الكوتا انت مثلا اليوزر ده كوتا في الشهر 100 ميجا وخلاص، وبعد طول الشهر مفيش حاجه على الفرق. لا ما لو عايز تحسب بعد كده انت معاك كذا ما تتعداش الليميت ده. لا لو تعالى عليك. بص انا عايز بالنسبه للسرعه انا مش عايز اضغط على اليوزر، نخلي له سرعه طبيعيه بحيث اليوزر يبقى شغال طبيعي، مش هخلي له السرعه بطيئه فهتلاقي السرعه. لا مش شرط على كل حاجه، ممكن يبقى على كاتيجوريز وكاتيجوريز ثانيه. لا دي حاجه. ثاني حاجه انت اصلا عندك الريبورتنج هيقول لك انهي يوزر بيعمل ايه وفين. فلو في يوزر حسيت ان هو بيستهلك اكتر من اللازم انت ممكن تبعت له انذار. بلس كده كمان في اوتوميتد ريبورتنج هيجي لك كل اسبوع على كل اليوزرز. فكل يوزر جيت مثلا على يوزر اكس لقيت اليوزر دوت استخدم في خلال الاسبوع ده 10 جيجا، هتروح تشوف اليوزر ده 10 جيجا دول عندك فيهم ايه بالظبط. لو لقيت ان هو بينزل حاجه شبه بالبزنس قول له تعالى هقعد 1 2 3. انا ضد الانذارات، انت تاخد اجراء. انت النهارده عندك واحد بالمنظر ده نزله ل5 كيلو وخليه هو اللي يجي يشتكي ويسال. انت فاهم قصدي؟ ما تبقاش انت اللي بتبدا، خليه هو اللي بيبدا وتعالى بقى تعال فرجك انت بتعمل ايه وفرج الناس كلها انت كنت بتعمل ايه. ما تبقاش نايم كده.
بالظبط. الو؟ معاك اتفضل تمام. اتفضل. وانت بص، حتى لو انت مثلا دلوقتي انت حسيت ان النتورك عندك سلو من عارفاه ولا هتروح على الداشبورد، فتعرف ايه اللي بيحصل دلوقتي عندك بالظبط. يعني لما تيجي عندك هنا ابلكيشن فلو مونيتور، اوكي؟ بيقول لك ايه اللي بيحصل في اخر 60 دقيقه. بيقول لك لاست 60 سكند ايه اللي بيحصل؟ ايه اللي بيحصل من كل يوزر ولا اللي بيحصل توتال في الشبكه؟ كل حاجه عندك، سواء بقى ابلكيشن على مستوى الابلكيشن، على مستوى اليوزر، على مستوى الويب، على مستوى الايبيات، لو في عندك كودينج موجود، لو في كابل بوينت، هيقول لك ايه اللي بيحصل في اخر 60 ثانيه كل حاجه. مش شرط 60 ثانيه على فكره، ممكن اعمل 2 5 10 ساعه دلوقتي. في عندك السكرين باين عندك ولا لا؟ ظهر تمام؟ فانت حسيت ان في مشكله في النتورك عندك، ادخل وشوف وبص لو كده عند اليوزر مثلا. جرب تعمل مع اليوزر، ممكن تعمل له بلوكينج من نفس الشاشه. لو حسيت في ابلكيشن ممكن برضه تعمل بلوكينج للابلكيشن نفسه، بيكون الابلكيشن من نفس الشاشه. توقف الداونلود. يس. اوكي؟ اسئله يا شباب. انا اقدر اوصل لغايه كام خط انترنت؟ هات له واحد يا باشا، ما عندكش اي مشكله. اللوب بالانس قد ايه؟ لا ده على حدود البصر. تمام. اللوب بالانس ده ممتاز. وبيعمل بينهم لود بالانس صح؟ وبيعمل لود بالانس في اكتر من لود بالانس او ادرس. يعني لو تيجي عندك هنا هتلاقي في عندك الفلوفر اللي هو النقط الاولاني هيشتغل تاني. تمام. اوكي، عندك الراوند روبن، عندك الراوند ده هو هنا مرة. تمام. يعني مرة بس يعني سبين اوفر لو اخترته فهتكون مثلا لو الباندوث اكسيد 10 كيلو بيت على اكس 1 هيروح اللاين اللي بعديه. تمام. اوكي، والريشيو انك تقول مثلا ان اكس 1 هيبقى 60% واكس 2 40% فور اكزامبل. تمام. ففي مثلا ادرس للنود بالانس. في اللي انا اقدر احدد يوزرز يطلعوا من خط ويوزرز تاني من خط تاني. يعني انا عندي خطين دلوقتي اكس 1 واكس 2، جروب مثلا يطلع من اكس 1 وجروب تاني يطلع من اكس 2. بص هو عندنا راوتنج بس ده اي دي، يعني لو انت اليوزر دي موجود في ديفرنت سبنت تقدر تعمل. من الراوتنج؟ اهو من الراوتنج ممكن ده راوتنج، لان الراوتنج بتاعك لغايه الليفل بتاع السيرفيس والاي دي. تمام؟ اسمها دي مش راوتنج، دي حاجه اسمها راوت بوليسي. فعن طريق طريقتين، من طريق الراوت بوليسي تقدر تعملها، في طريقه ثانيه ببساطه انك تعملها من الفاير وول نفسه. تمام؟ ليه؟ لان الفاير وول انت ممكن تعمل ابلاي مثلا لو انا اختار من لاب وعايز اعمل بوليسي، ممكن اعمل بوليسي لسه على جروب اوف يوزرز برضه. فاهمني؟ فهعمل تولز المجموعه الجروب دي تقدر تاكسس من الصنف الفلانيه والجروب الثاني من الصنف الثاني. تمام. تمام؟ بس هي اكبر حاجه
حاجه دي بيبقى فيها بعض الكونفليكت شويه بالنسبه للزرار. افضل حاجه عن طريق الاي بيهات ونقدر تعملها عمليه كويسه. تمام. شكرا. اوكي. طيب هل في اسئله ثانيه يا شباب؟ تمام. نعم. لا كده تمام. تمام. بالنسبه للالعاب السودان في ريستريكشن شويه عندهم في الانترنت، فانت عندك الاوبشن انك ممكن تاخد الانترنت من اي فرع تاني. يعني انت اكيد مثلا في بيجينا بينك هو من مصر، فممكن بدل ما تاخد الانترنت من السودان ممكن تاخده من مصر. فبالتالي بالتالي بتاع موجود ريستريكشن للأكونت. تمام. بس ده مش هيبقى حمل على البي بي ان؟ هيبقى حمل على مصر. هيبقى حمل على مصر مع مصر طبعا. يبدو من السعوديه على طول احسن. عندهم عندهم 4 خطوط انترنت منهم 21 ميجا. 21 ميجا. ما شاء الله يعني. ان احنا غالبا عندنا 4 ميجا بس. هات من عند حسين يا عم. اوكي يا شباب، هل في اي اسئله ثانيه؟ شكرا يا باشمهندس. تمام. عامة انا استمتعت بالسيشن، ولو في اي اسئله الكونتاكت موجود عندي، فشرحوا لي باتصال اي وقت. شكرا يا باشمهندس. شكرا يا باشمهندس سامح. الله يبارك فيك. شكرا يا باشمهندس. الله يخليك يا حبيبي. ممكن بس يا باشمهندس الايميل بتاع حضرتك عشان لو جينا نطبق كده وحصل حاجه. اكيد طبعا، اكيد. الايميل هاخد على الشاشه دلوقتي. اوكي. اوكي، باين الايميل؟ لا لسه. كتبوا سامح جميل. انا مش شايف. معلش يا باشمهندس. هي عشان مش واضحه. باشمهندس الغي بس السلكت عشان تبان الازرق ده مش شايفين منه. كده كويس؟ ايوه كده تمام. شوف software.dell.com. samah.gmail@software.dell.com. جميل. سامح جميل. SAMEH.GAMIL. جميل تمام. ماشي تمام يا باشمهندس. تمام؟ شكرا يا باشمهندس. شكرا يا باشمهندس. شكرا. عفوا عفوا عفوا. سلام. مع السلامه.